شباب، مثل ما شفتوا، هاي ثلاث طرود او ثلاث نويات دمجناهم، سويناهم خليه واحدة خلال دقائق. اول شغله نسويها بالدمج نطلع الملكات الموجودة ان وجدت. هنا الملكه، شايفين هاي الملكه؟ بسم الله، هاي الملكة كرنيوليه، نحبسها، نحصرها، تيجي على دينا مثل ما تشوفون. هسه لزمتها هنا، هاي الملكه. ناخذ من نفس الخلية مالتها ونخلي وياها هاي وحده. بسم الله، هاي اثنين، هاي ثلاثة. تمام، هسه حطينا وياها نحلات شوية، ما لنا شغلة بيها هسه حاليا. النحل ماله نخليه هنا، بعدين ننثره فوق. هاي الملكة، هاي الملكة راح نحطها هنا بالقفاص ونحط عليها نحل من النحل مالها، يعني نخلي وياها من النحل مالتها، يعني النحل مالتها متعود عليها وهي متعودة عليه، ما يسوي لها مشاكل. شوف، حطينا هنا خمس نحلات من النحل مالتها، ما جبنا من بعيد. هاي الخلية الثالثة، هسه راح نجيب الخلية هاي هنا نرجعها نحطها بمكانها. هسه هاي الخلية يا شباب عبارة عن خليتين، وهاي الخلية الثالثة. بس راح نشوف الملكة اللي موجودة هنا. ما بي ملكة. بسم الله. عندنا اطار واحد، هسه صارت عندنا خلية 10 اطارات، تصور بيها تقريبا 5 اطارات حضنت. ثلاث طرود او ثلاث نويات دمجناهم، سويناهم خلية واحدة خلال دقائق. هنا عندنا صار 3 ملكات، احنا راح نرشح واحدة من الثلاث ملكات. هسه نخليها هاي الملكة هنا. شباب، هسه احنا دمجنا 3 خلايا او 3 نويات او 3 طرود، دمجناهم بطرد واحد.